مع الحدث. الاسم ديالي عبد الاله شكلاب. الحالة دائما بحال هكا، هاد السبيطار عمرو ما خدم، راه ديال واحد 20 سنة دابا، ما كاين لا دواء لا طبيب لا فرامليه لا. كانت تبغي تولد مراة كنهزوها نديوها لسيدي بنور ولا نديوها للزمامره. كيضرب لينا دري كنديوه للسبيطار لسيدي بنور، والسبيطار عندنا هنا ديما سد. الجهل شي واحد عندو كلب جاهل كنديوه لسيدي بنور، علاش كنديبانيو باش نمشيو؟ ما كانش، ما لقيت حتى ما لقينا حتى واحد، رحنا كنضيعوا، رحنا كنتكرفسوا. هاد الحوايج رحنا كنضيعوا فيهم ديما. راه ثلاثة الدورات دابا اللي دازوا ديال الرئاسة وحتى واحد ما هضر على هادشي. ثلاث الدورات وهذه هي الرابعة دابا، وهاد السبيطار ساكت ما عمرو خدم. الساكنة كتضيع من ناحية السبيطار، راه ما عندناش. حنا داز عندنا تا الماء تا هو داز، حنا كنضيعوا فيه الماء، راه ما عندناش ديال الشرب، ما عندناش الماء ما نشربو، ما عندناش تا هو. بير ديما واقع، ديما عندنا المشاكل، ديما الخسران ديما. والرسالة ديالي نطالبوا من الله سبحانه وتعالى يعاون هاد الناس باش يعاونونا شوية وصافي. راه ما الحالة راه يرثى لها، راه ما كاين والو. طالبوا من الجهة المعنية بالامر تعاون معنا وتصايب لنا هذا السبيطار هذا فين يتعالجوا ولادنا. السوق اسبوعي واليوم ساعات ما خدامش، وديما بحال هكا، ماشي اليوم، دائما بحال هكا. شكرا. دائما. السلام غير. النقطة الأولى كنعانيو من المشكل ديال الدواء، ديال السكر، ديال فهمتي. كتجي كتبغي تاخذ انا شي فاني ديال هذا يقول لك ما كاينش، لا اليوم ما كنعطيوش، لا هادي خاصك تشعد الطبيب، خاصك تشعد هذا، خاصك تجي من هنا. ولا بغيتي تشعد شي واحد دابا راه ما كاين، حتى كتشوف هاد الازمة وبنادم كيعاني، واش ولا ضربته عقرب راه بغى يموت هنا، ولا التنفس، كثرة التنفس مازال العقرب يقدر يقاوم واحد، التنفس ما عندوش باش يقاوم. ما كاينش شي حاجة، ما كاينش حتى وسيلة ديال النقل، لا بغيتيها خاصك تبقى تسنى تعيط ل 1000 واحد عاد لا جاتك هذيك الوسيلة ديال النقل. والرسالة ديالي للمسؤولين اش نقول لهم؟ كنقول لهم جيو شوفوا هذه الحالة بعينيكم، ما حنا واخا نضلوا هذه وين ما هادشي ما غاديش، ولكن جي شوف هادشي بعينك. راه الا بغيتيها شي فاني ديال السكر هنا كنضطروا حنا نشريو، بنادم مضرور ولا عاد transport اللي بغا يمشي يجيبو راه خاصو ما هي وما لونها، وما بالك على واحد كاع مازال. انا راه نقدر انايا راه كنت غادي نمشي نقضي غراضي مثلا، لا وكاين شي واحد مسكين راه قليل الصحة ما كاش يمشي، كيطلب شي واحد يصيفطو من الدار ولا العروبية، راك عارف لا بغا خاصو يصيفط شي واحد يطالبوه كتجيب لي الله يرحمك والدينا الدواء. كاين اللي ما عندوش، عندهم حتى ولد ولا ما عندو حتى ولد، عندو بناتو تزوجوا بقاو هما بوحدهم في الدار، ناس كبار ماشي الا بغاو يجيو ولاد، ما كاين لا والو لا والو من جميع النواحي، كنعانيو من كل شيء. كنعانيو في الصمت نقول لك الصراحة والله العظيم والله العظيم. وانا مازال راه كما قلت راه دويت، ما كنتش باغي ندوي دويت، وما بالك على الناس راه ما باغيش تدوي، ما قاداش تدوي، باغي يدوي مسكين وما عاد خايف ولا ما عاد كيف، ما فهمش. وربهم فينا الرعب وحق الرب الاله، ربهم فينا الرعب. هادشي حنا عندنا السبيطار اليوم السبت والساد، راه اليوم السبت والساد، راه بنادم كاين اللي وانت انا والله العظيم بغيت نوريك ظفري وبغيت حشمت، بغيت نسواني وشي لعيبة ما كايناش اصاحبي. ترى فرمليه ما كاينه، ترى مع من دوي. تصور بعض المرات كتجي كتبغي تاخذ الدواء، هذاك اللي داخل عاد كيمثل، نقول لك الصراحة كيمثل بحال غيعطيك داكشي من جيبو، ترى دواء سير الاربعة حقا عندك الطبيب الدواء ما بقاش لا بدل ليا، وكنشوف تدعيه وكتصبر وتسلف وتكلف وتجي تاخذ من ال pharmacien وما كتبقاش تابع داك، بحال كتبهدل، كتحس براسك انت محقور، فهمتي ولا كتحس براسك محقور. ماني ماشي مشكل هادشي وبزاف، راه باقي خير لا ما يتقال اللي بغينا ندويو والطريق وبزاف وبزاف وبزاف، لا ما لا فهمتي. ما حنا اودي خليها غادية كما بغات، الله يهديهم الله يهديهم. كنطالبوا من سيدي ربي هو يرحم لكم الوالدين، شوفوا فينا الله يسهل عليكم، راه حنا كنعانيو وكنعانيو في الصمت. راه لا من الماء لا من طريق لا من دواء لا من حنا، انا ما كيهمنيش داكشي. اللي كيهمني هو اللي دوينا عليه دابا، دوينا على قبل السبيطار بانه خاصو يتحل، خاص يكون فيه شي طبيب. وانت راه تبارك الله راه الجماعة ديال كريديد وراه كبيرة صاحبي، راه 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 وغنهاجروا هاد البلاد وقسما بالله تا غنهاجروا، راه لا طريق لا يديك لا ما لا والو. تماما حنا فين عايشين اصاحبي؟ والله يهديكم، هادشي اللي غنقول لهم. الله يهدي هاد الناس اللي خاصهم هما يقوموا بهذا الدور وما قايمينش به. والله اخويا تباز لكم تا كتنعسوا حق لا اله الا الله. انا بعدا كنبوظ لكم كيفاش كتنعسوا، الله اعلم. هادشي اللي غنقول لكم، وشكرا والله العظيم. بالنسبة للصحة، وحنا عندنا الزوجات ديالنا تنجيبوهم هنايا باش نداويو وليداتنا صغار، وهذه ما تلقاو حتى حاجة، لا فرامليه لا والو. تقول لي عطيني الدواء، تيقول لك ما كاينش الدواء. Normalement الدواء كيجي للسبيطارات ديال كما كيقول السبيطار ديال المخزن، مستوصف القروي كيجي الدواء لاي واحد، كيجي الدواء. وزارة الصحة كتصيفط الدواء لاي سبيطار ديال. حنا ملي كنجيو هنا ما كنلقاوش الدواء، كنضطروا نمشيو لحد البخاتي نهار الاربعاء باش كناخذوا الدواء. حنا ما محسوبينش لحد البخاتي، حنا محسوبين على سبت المعاريف، على كريديد، حنا محسوبين على كريديد اقليم سيدي بنور، اقليم سيدي بنور، جماعة قيادة الحكاكش محسوبين عليها. Normalement محسوبين حنا على هاد الساكن، على هاد المقر اللي تنقول لك دابا، هاد المركز. ورغم ذلك كنضطروا نمشيو لحد البخاتي باش كناخذوا الدواء من لحد البخاتي. علاش حد البخاتي كتجي ليه الدواء كيفرقوا على الناس، على عباد الله، وحنا ما كيعطيونا والو؟ علاش؟ هذه هي النقطة اللي بغيت نعرف انايا. المستوصف انا دابا عندي 46 عام، كنت كنقرا في الابتدائي هنايا، دوزت الابتدائي 8 سنين ديال الابتدائي هنا، 7 سنين من التحضيري حتى للسادس. والسبيطار كنت كنعرفو شوية، مهم غير شوية، ماشي شي حاجة، غير شوية، كتلقى فرملي جوج مرة. دابا ما بقى حتى حاجة. دابا انا في عمري 46 عام، ديما السبيطار مسدود، عمرو تحل.